مرحبا. اهلا شيخ، اهلا. السلام عليكم. عليكم السلام، يا هلا مرحبا. مساء الخير. هلا وعيني. هلا. انت شيخ؟ ليش؟ شو صغير انت، admin مال group الظاهر. مراد. العفو اختي، شنو مشكلتك بالضبط؟ ها، انا مشكلتي لا تنحكي ولا تسولف. قولي. هذا البيت مليان اشباح وارواح وجن، جحافل جحافل، تلحق ما تلحق، هنا يفتغون علي مثل الذبان. هاي اسهل منها ماكو، هسه كلهم اطيرهم واحد واحد. هسه هاي تدللي. لا اعرف شو مسوي لك، شو مسوي لك؟ ها بس مع الاسف هو هذا حظي، نسوان يعني ارواح ميته، يعني حتى الميت ما خلص من جن. اويلي عن النساوين. شنو اسم الجنيه الاولى؟ فريدة الصخومه. لا ضربتيني بقلبي، يعني جيتي على افقر جنيه بالبيت. ممكن يصيحوا لي اياها؟ هسه احكيها بس على مضض. يا اخي ما عندي وقت، يلا صيحها على السريع. لو تعرف شنو علاقتي بيها. فريدة عمو، فريدة. شوف شيخنا. لا تخافي، تعاي عمو تعاي، راح اخذ لي الصورة على مود الخلفية السوداء. فريدة FAR. اقول لك شنو اللي تسوي حروف؟ شنو اللي تسوي له حساب على انستا؟ يا اخي رجاء لا تتدخل بشغلي. ويلي يابا. شنو معلومات تريدها؟ اسمها الثلاثي؟ هي فريدة 15. okay. قديمة. اي. صار لها قد ميته؟ 240 سنة. متاكد؟ اي ميلادية. وهذا ال password. Shift و delete و enter. طارت. طارت فريدة. اي بعد ماكو صخومه. ماكو، انسيها. يمه شيخ، هي ارتاحت. ارتاحت شيخ فدوه. بعد عندنا ابو منشار. اي. وعندنا قرجيه. اي. وعبودي هذا اللي يعوي فوق. اي. وهذا صخومي عدنان. اي. ومرته وامه وابوه. مرته والله تعبت. وابو طبر. دقيقة هسه راح اسوي لهم. والله دقيقة. دقيقة، control A وهاي ال shift وال delete و enter، كلهم راحوا. هلي بعد ماكو جن؟ ابد. ما حد يفتر علي مثل الذبان. انسي. ما حد يطلع لي من كل مكان. ابدا. حرامات والله، شلون كانوا group. يا الله. السلام عليكم. عليكم السلام. شنو هالهلاهل؟ شنو هاي؟ شكو خير ان شاء الله؟ هلاهل وقراقيع، هو ماكو شيء ان شاء الله. انا احكي لك. انا اقول لك شنو؟ اخوها راح يخطب. اي اي، والحلال والصدق الفرح. شوكليت بقلاوه ماكو شيء. شوكليت بالحنه. ان شاء الله موفقين ان شاء الله. انا احكي لك ابو سلام. إيه؟ جبنا الشيخ طير الاشباح والارواح وصخومه كلهم من البيت، صار نظيف يلمع. يعني بعد البيت ما بي جن؟ ابد ابد ابد. بارك الله بيك شيخ. تدلل. لا تشوف عيني مراد. عيني. من باكر، لا والله مو من باكر، من هسه. ايه. البيت صار اجارة 2,000,000 دينار. ارتاحت طرشانه.